أزول أزول يا سيما وانا مرحبا يسون إثيكلت النظام وكذي تبان كولا ونديني وكذي يتراجون ونديني تفغات كولا غير ونس لا فيديو تجديد إم خلفنا في الفيديو ونتسعدايا كلات أساكي بوغا ونتي تلاغني سي لا ناتور نا سي فارا مي الحاجة يخوفن ديني ثاني تمقرات في القيمة غير ذي من في les encouragements غير ذي سويس إيه جا ما d'aventure ونديني صحيت في les commentaires نوني شبحني شبحانة طز malgré que لان les commentaires يتشويشني تقلقني mais بصح ونديني الكثرة هذا هو كذيهان c'est pour ça تينيوري تريبوندي غير في كذي دي تارون اين ندير surtout surtout ثاني يدينا نسعى niveau بام ديني غا ثاني niveau كولا هاتان كولا نصح ثاقي كولا تقبايث يخدم انا خميس يخدم ثمورث نسن. احلى سلام، احلى تحيه لاحلى احباء احباء كولا. اليوم جيتكم بفيديو كله نشاط وحيويه باش يحفزكم اللي عنده قطعه ارض، surtout surtout هذا الموسم، موسم الخضر والفواكه، donc surtout الخضر. donc نقول لكم اغتنموا الفرصه، حتى في les balcons تاعكم تقدروا تزرعوا طوماطيش، الفلفل، تحكموا au lieu تزرعوا الازهار ولا تزرعوا فيها راس راس واحد طماطم يمد لكم بزاف، ولا فلفل ولا، والله العظيم وبعد تستمتعوا بهذاك الشيء، ومن بعد كل عام توليو يولي لكم ادمان. اما كهوايا ما le côté ياكي abandonné parce que ستوفا غير إوا تخدمه الساعة سيني غتخدمه غزكا غزكا وفي ديماني وتجيخت وتخدم غارة حوش غمكان كي déjà ياودي مغيد صافي هي قيا غتكسروك يا حشيشة كي وكنا تيدارا غدا الجنة parce que ويفا غمكان كي هذيك سي تزوغ طوماطيش، تزوغ باذنجان، تزوغ كلش. donc ني غاس امكان كي غادي يغيد الجنة القدرة ربي ان شاء الله. حبيباتي هذا المكان كنت نغرس فيه كلش، طوماطيش، الفلفل، الباذنجان، كلش، حتى القرعة كنت اللوبيا، كلش كلش، الخيار. mais بصح هذا العام هملته شويه parce que كان عندي بزاف شغالات، les examens تاع الدراري والخدمه في الحوش، اللي يتبعني ويشوف الفيديوهات تاعي. donc قلت اليوم راه السخانه، هذا النهار اليوم الجمعه كانت سخانه بزاف، ما قدرتش نكملو في نهار، mais قررت كل يوم ندير شويه ونرجعو الجنه ان شاء الله ونحي منه كل الخيارات. donc تبعوني وتشوفوا واش درت كامل في هذا اليوم. ذاكي على الجهه ياكي صافي ثورا كان كا كوماسا كسا سوك الحشيش d'abord خاطر هذا وكي كيقنا ديال الزوار داك كسا سوك ايني شمتنوك داك حوشا ثيتيا كسوميار كساغ لي ثورصاضني كل ديك قويرة كي انا ذي تبحير ثاكي كساغتك كساغوك لي ذكرغ نسا تيفتي تاكينا تالا غورس ما يتورصاد ما يد الحشيش تالا ثكا كاع ال côté وكني اثناوي ايمي صافي داكي غاس كان سياقيا وديني غير الحامو malgré كان الصباح خدمة mais يحمى يحي صافي داكي بدي خدمة شطح شطح تحشو شطح شطح حالة مي تكفي سيسينا توايا ماش هاد الزوغ ديك اساكي خمات كان شطح ديك اسكا دعني الصباح يقزيك خاطر شوية كاون ديني غدا الصباح مو تخدم دار الصباح ثورا غيحمو يحيو زمير داك واش هاد الخدمة صافي d'abord تكسمو كل يعني كسوك المضارة نكسوك فرصة نكسوك ليا سيسينا توايم أمك يخدم عن كيني في بحيرت الحاجة يتهين ماضي ماضي يعثف شطح كي كان الحشيش sinon الحاجة تبحيرت خدمة سياقي سياقي وتسوغاي تبحيرتينو اشكيت مثلا داكي presque كفي غوك الحشيش ني ما كثوين بوغد النفس مقران صافي كفي غثيد ومن بعد سيسينا خاطر نيت puisque دا وادي ديماغي وياش يتشورارا خاطر يكون وتحوش غير déjà déjà ايديا سي فار puisque يحوش déjà صافي وياش ديك سطا سطا الحشيش ذاكي كيف تسلك ذاين تكسر كان الحشيش نيكم شطوح ايوا كني غاد خدمه غير jardin وزوغ طوماطيش اساكي حاشا طوماطيش يتزيغ ومن بعد توايا ماشي هاد كمية مازالت كمية la courgette، مازالت كمية لوفيان، مازالت كمية شويه باذنجان الحبق. يفيفي صافي مزيان كطاس الحوايج صافي غير قويره كاع ناغ بحال خطا تيبحال اسلحوق كان اسياقي. هنا مشي خدمة عن كيني ميت فارس غير كل كسغات وكل حشيش هاد خدمة غير jardin directement تنقش غير خاطر يا وانا كي غا يقور مليح صافي غير سايعذب صافي مشي خدمة خدمة directement غير jardin شو غير jardin نيا هي قاد نقشن très bien هذا نقشن مليح. ايوا كيني تزول ما تزون طوماطشني كشمني زوراني غير داخل بوكي خاطر ماذاش قشر كان تقشر ما كاي وتغيسي راه طوماطيش نون. هنايا حبيباتي بديت نحرث في الارض بصح ندير برك خطوط باش هكذا نزرع ولا نغرس الطماطم تاعي. هنايا راه واجد باش نبدا نغرس الطماطم تاعي. voilà ذاكي ثورة مي خدمة غاجري داين سقاذا ثور كلي قاذا très bien ثورة كوماسيغ ثوزوت الطوماطيش. يا وانا كي طوماطيش تكفوت اشو يوث الحاجة يقاس في الدم يقاس إفدي أكود اسمس سقارن أمان أمان يقارا غتخاص إوا كني أتغيسي طوماطيش نو أكود bien sûr يغفارا كي ميسا يغفار دينا غاد كسضي خير ربي صافي ذاكيا ما خمم الحاجة خمست كان كنيا صافي. أثن داكي خماد أجري ذويضنين ما كتوين ذاكي سقار بعد مليح هي مي تخمم كان سكروشي غتقادمك وكاكي غتغزمك وكاكي bien تقادشت وتقادمك ذا جريد ايوا كني déjà غجريد نبونا ذي قاد et en plus طوماطيش طوماطيش وي معكو اش يخدم سمح لي كان طوماطيش نينوان تخدم اتفهم كي هنايا حبيباتي بعد ما سكمت هذاك اجريد je sais pas كيسقام بالعربية هذاك الخط اللي درتو لازم تسقموه مليح ومن بعد تديروا طوماطيش تاعكم لازم يتباعدوا شوية باش هكذا كي يكبروا يلقاو رواحتهم ما لازمش يتلاصقوا. لقيت وين تيقو فاشينو ساكي صارواتي حيفوت تفرغ في اللون سطابو سدغلي تيقه تاع كومان ايوا كنا دي يشوفوا صغارنا خاطر يسوايك وصغارني صافي دغلي تقاداش صارواتي الحيف وكي قورا ما كهتوايم ثورا à force ذي تسوى كياكي غادي يقيق ومن بعد سيسينا وحدة تقايدين jardin كاع نتقادم كل نهار كل فكرت اتقادم شي طاحه ما تفهمتي في حياتنا وين ما شاء الله. voilà داكي ثورا غاث تغيم طوماطيش نزغ مقران داكي ذا الكوتي وايضنين داكي زغت تبنزوت quand même حوصختي موقف كان نفدو كلشي غاينا وصاغور حوصختي mais quand même ما شاء الله. ذاكي بدي غاستراغ نكون قاس في غنم في غنم كي ولكن تاي فلاس تا خاطر انت ما فات تجار تاكني تروحو كعلقه وتخدمك وتخسر صافي داك تخدم مع يفراينا كيانا بضام كيستقارب صافي تي غنم سيا وسيا كيا ولكن حتى اتحار اتحار ذي تيماس وغتتنرني كان يرث غنم وتغلي يارا خلا الا واضونا وتروزو يارا مي تتوايا ما حتى غزي فاس تخلفم تي غنم ذا زاونك صغارنا كيفدن ذاكيا voilà ما كحتوايم ذاكي كما صاغ خدمة اتبريكولير كان déjà ويا شي صغارني معنا انا mais quand même سي ما زداوي غاكو كادي هنا وكاد غترزا كل وتخسر دغا ذاكيا غتتبريكولير كان سوا شو ايلان. حبيبات voilà هنايا من الجهة الاخرى شوفوا الطماطم تاعي كيفاش كبرت. كاينه غرست هنايا الفلفل غرست القرعة donc في هذه الجهة كبروا وفي الجهة الاخرى يكبروا ان شاء الله تانيت. الطوماطيش تكبر بسرعة donc من 15 يوم شهر تلقايها كبرت donc ماشي كاع مشكل. لازم يكون عندكم السماد والماء وتكوني صباح وعيشيه على راسها باش هكذا تنحي خيارات ربي. ثاني هي هذا كاد كمية كل يوم سارغو كصغار ناكيا وسارغ في غنم ذانيا ايوا كان تطف parce que جريدنا كينا غامي دسكي الخدمة parce que دو في غارة سوا شات تخدمه امي دسكي تقلب كل يوم اشو سارع وندير صح سايافه والله العظيم. اما انا ما كنخدم هذاك كشغل كسغ كل يوم كسغ كل يار يار تخمم سي المخي كسغ كل يار زرع خيرية les moments سعدايا هذاكي ويا les moments سعدايا دي ستوتك تقولين ونمي راه les moments سعدايا هذاكي هم ويتها الفايدة. ما تفكنا كنا الغلا تيداوي صخاميك mais ما تصحض الوقت ذيك ستوتو وكذا قوينون سعى المعنى اش دار فحر ودار في حظ اشما. donc ونديني سخدمت الوقت نقول نسان المعنى ذاك ال sport ذاك الفايدة أسخة من الوان. حبيباتي هنايا نكمل ندير لها كامل واش تسحق هذه الطوماطيش. لازم نديرو لها هذوك هذا القصب ولا كيفاش يسموه والله ما على بالي، des fois تتلف لي العربية، باش هكذا كي تطلع الطماطم تلقى روحها وما تهبطش كامل وما تتكسرش كي يكون surtout كي يكون الريح. voilà هنايا نكملها كامل وتشوفوا واش كملت. نكيني هذا يا وانا كي حميا يا وانا كي تبحيرين مهجوج كدوليت بعد تروح تبض ذاك شوال تداوي هذاك شوف الزيت والله العظيم اشكيل خاطر ثاقيا يتفيني تسوف لا واش الزيت ماشي ما الحاجة نشتو البطاطا اللفت mais واقيا ما تروحو في بحالتي كتتويا الطوماطيش تتويا الباذنجان ود تكسر chaque jour تروح تكسر خاطر يتبارا في ديك والله العظيم نعمه نعمه. ونديني وين سانا كاي خدمت اسقسني مزوار سيني ضعف ذا اسقسني ويسي ما تخدمت تبويض اسقسني ويسي تصاد الحير ومن بعد كي يغالي la drogue وتخدم دارت هي اكن كيني ثورا كل سقاس يا خيا خما في بحر parce que تفغي ماني ميح ذاك امشي ذا وندني surtout مع تجمع الغليني c'est le moment يوكي كيهان دي تبحير ذا زمرا غدا ونديني. ان شاء الله la vidéo بوساكي تعجبكم حبيباتي. ان شاء الله حفزتكم باش تخدموا. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم عجبكم. ان شاء الله مديت لكم شوية نشاط وحيوية. ما بقى لي غير نقول لكم خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. اثاني هي ذاكي بضعت presque ارثاكارا la vidéo مازال راطاس او نديني كمية la vidéo ارثاكارا اتويم في بحرتي وبلك تبدا دتك الغلين وتبدا غاد تايا او نديني. ان شاء الله تكسم الخيق ان شاء الله تعجبكم ان شاء الله تبومي فايدة غادا غنكني ونقرا لاس قولي دا نديني غادي دي لامان هذه تلويث la vidéo ديتو ان شاء الله مي bye bye.